وصلنا لمنطقة أيوب السلطان. هنا فين كاين داك التليفريك غادي نركبو فيه. حتى هاد البلاصة déjà جينا ليها ديك المرة اللي فاتت فاش جيت، ولكن ما كانش عندي التليفون ديك الساعة باش نصور لانه تشفر ليا، ودابا استغليت الفرصة باش نصور لكم. دابا نشوفوا مني غادي نطلعوا. ها نتوما شوفوا التليفريك راه اللي كيبان لكم. وهذه هي المحطة باش غادي نطلعوا التليفريك. كنزربو حيت باش نشدو بلاصة لان الدنيا عامرة هنا. شوفوا شحال ديال الناس، حيت هاد النهار الحد والجو مشمش كلشي خارج. احنا شادين الصف كنتسناو النوبة ديالنا باش غادي نطلعوا في التليفريك. عرفتي راه الدنيا عامرة. ايوا صافي غير نوصلوا عاد نكمل لكم الفيديو. احنا ركبنا. Arkadaşlar hepinize selam. Antakya'da yaptım. صافي حنا وصلنا عندك البلاصة الفوق. دابا هاد البلاصة سميتها بير لوتي. هنا كاينين les cafés الفوق، كتجلسي وكتطلعي على اسطنبول كلها. شوفوا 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 على منظر شحال واعر. واو، نطلعوا للقهوة، يلا طلعوا لهاد القهوة الفوق. هاد القهوة راه معروفة، كيتصوروا فيها مسلسلات. عامرة لا. شوفوا الا لقينا شي بلاصة هنا نجلسو. لقينا واحد البليصه هنا غنجلسو فيها، واخا حيت هادوك البلايص كلهم اللي على la vue معامرين. غادي نجلسو هنا وصافي. اش غنديرو؟ تلاقينا مع هاد النهار الحد كلشي عامر، ولكن عرفتي واحد المنظر هنا واعر بزاف. ها حنا بدلنا البلاصة، لقينا بلاصة على البحر direct. هادي راه بغاو يديروا هاديك هادو اللي هنا، هادو اللي من هنا بغاو يجيو لها. مع المراكي. وقفت عليهم هنا. ما كرهتيش تضربوا بشي ركله تجيبوا ليا. في المحطة. ولكن الاجواء واعرة هنا الصراحه. اوه، خدينا ال gözleme بالبطاطا والجبن. هاد الفطيره معروفة عندهم، ومعاها الشاي. وعلى هاد المنظر رائع، شوفوا. شكرا. شوفوا هنا كيصايبوا داك ال gözleme. هادشي بحال داك في المسلسلات، المقابر ديالهم كما في المسلسلات كما في الحقيقة. اصلا هنا كيتصوروا المسلسلات في هاد المقبرة هادي. شوفوا شوفوا وين دابا حنا هابطين في وسط المقبرة باش غنخرجوا في داك منطقة ايوب الانصاري لتحت. هانتوما شوفوا المقابر ديالهم كي دايرين، كل واحد بالسميه ديالو، كلشي منظم. كاينين عائلات كيكونوا مدفونين شي حدا شي. هانتوما بحال دابا هادو عاوتاني نتوما عائلة كاملة هنا. المهم في شكال عندهم هادشي صراحة. شوفوا هاد عاد دايرين لهم الحديد. كنظن هاد المقبرة هي اللي كنشوفوا في المسلسلات كيتصوروا فيها هكا مشاهد في المسلسلات التركية ديالهم. Peygamber Efendimiz Ümmü Seleme radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz evinden çıkarken diyor şöyle dua ederdi. Bismillahi. Bakın evinden çıkarken, adımını atarken ne diyormuş? Bismillah. Önce Bismillah. Camiye girerken de böyle diyor. Camiden çıkarken de. Daha doğrusu biz Müslümanlar her yere girip temiz olan her yere girip çıkarken Allah'ın adıyla Bismillah diyerek girerek çıkarken. Camiye girerken sağ ayağını, Bismillah. Bismillah. Tevekkeltu alallah. Allah'a tevekkül ettim. Allah'a dayandım, güvendim. Elinden böyle çıkarmış. Allahümme ey Allah'ım inna na'udu bike min en nezille ev nadille ev nuzlime ev nulleme ev necehele ev mücehele aleyne. Allah'ım doğru yoldan sapmaktan. شوفوا دخلت لواحد المحل ديال الباس ديال هكا محجبات. شوفوا شوفوا غادي نقيس هادو كاملين ونشوف. المهم عندهم داكشي صراحة زوين، عندهم le choix وعندهم الثمن واعر بزاف. المهم التليفون غادي تطفى ليا، ما عرفتش كيفاش غندير. لقيت شي بلاصة فين نشارجي. ونكمل لكم داك الساعه. صافي، يلا. من بعد داك التقياس كله خديت jupe وحده. دابا ندور نشوف. شوفوا، déchargea لي التليفون، تطفى. المهم دزنا لواحد restaurant، تغدينا، خدينا هكا des sandwichs صافي ديال الشاورما. ودابا عاوتاني جينا لواحد الكافي، غادي نتقهوى ونجلسو نرتاحو ونشارجيو تليفوناتنا، وديك الساعة عاد نكملو. ايوا هادشي ما كان. هاد البلاصة الصراحة زوينه، وبالنسبة للباس زعما surtout المحجبات اللي بغات تجي تقدى اللباس ديال المحجبات وبثمن رخيص، تجي لهاد البلاصة ديال ايوب الانصاري، واعرة بزاف وفيها ما يتشاف صراحه. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معايا. هاد اللعبة كنخدمها في الصغر. والله الا كنا كنلعبوها. الله يهدينا. Çay içer misin?